جينا لعندكم على الضيعة وشفنا المدنية. طبعا نحن اول شيء شكينا بوضع المنطقة غيري. حنا باعتبار انه اجره مضروبة، والزلمه جاب اثبات انه زلمة انا زلمة مدني وهاي بطاقة معاق، وانا من 2011 متصاوب بلغم هون وبشهود اهل الضيعة. نعم. تمام. ونفس الشيء الشاب ابنك كمان نفس الشيء، كمان متصاوب بنفس الموضوع اللغم، هب الغنمات عم بيسرح. نعم. كمان وعم تعالجه، وفرجتني الاوراق والسيديات بتركيا. تمام. المعاملة تبعتنا يعني انا عاملتكم مثل اخ، عرفت كيف؟ وانتم عاملتونا يعني الحمد لله، انا عزيز عليكم وانتم عزيزين علينا. الحمد لله. نحن اجينا لهون بهدف، نحن بدنا نخلصكم من مشاكل ال PKK، لانه نظام فاسد هو والنظام تبعه. تمام. نحن ان شاء الله على حق، ان شاء الله نحن حق وانتم على حق، وانتم مدنية. طول ما انت مدني ما لك علاقة ب PKK بنظام، انت زلمة حر. حر والله. تمام. والعيال والاولاد كلياتكم اخواتنا، ونحن اخواتكم. راسي. نحن بنمثلكم، انتم بتمثلونا، عرفت كيف؟ نحن وقت بتكونوا انتم معنا عم بتآزرونا، نحن بنآزركم بزيادة. نعم. تمام. ان شاء الله. والبيوت هاي البيوت نحن ما قربنا على بيوتكم، وطبعا انتم يعني بشهادتكم، عرفت كيف؟ بتحبوا تضلوا بتضلوا، بدكم تروحوا بتروحوا، وشو ما بدكم بتساووا. اي شيء بيصير معكم، انا المقر تبعي بيعرفوا ابو ابراهيم. تمام. بتروحوا لعندي على المقر، انا اسمي ابو عبدو، شو بدكم انا جاهز. انا ان شاء الله بكون ابن لكم وانتم اهل الي. يعطيك العافية. الله يبارك فيكم. الله يبارك فيك. يلا السلام عليكم. السلام عليكم. الشباب. السلام عليكم. السلام عليكم. السلام عليكم. لا تواخذونا يا اخوان، امانه امانه الله لا تواخذونا.